السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اساس ثقة، كما عودتكم اساس ثقة دائما بجديد. بعد ما صار طلبيات على ميكا وقلتوا لنا عليها بزاف، حنا جبنا لكم ميكا plus اللي خرجت قوة الله يبارك finition. ما عندي ما نقول لكم خوتنا، هاي لكم تشوفوا على المباشر. اللي درنا فيها 3 portes coulissantes، هنا درنا لها 2 portes à panneaux بالزجاجة noire وتخرج كاع à carreaux. نزيدو نروحو للباب الوسطانية ثاني خدمناها كاع زجاج، cadrement تاعها كاع bois hêtre، ال design تاع le bois ولا تاع الزجاج يخرج design واحد. الباب ال troisième cadrement مثلي، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50 والعلو تاعها اللي درنا فيه 2 متر 20. تلفت خيرك يلا. بعد ما شفتوا الشكل الخارجي نروحوا للشكل الداخلي. بسم الله نبداو بالباب الاولى، هاي لكم خاوتنا اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. الطاجيره خدمناها بال chromé، هاي لكم خاوتنا. le bas تاعها اللي خدمناه بال multiplié، le haut كذا ومثليه. نروحو la garde-robe تاعها، هاي لكم خاوتنا. la garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره وهنا تجي tringle وتلفت خيرك يلا. نزيدو نروحو لباب ال troisième، هاي لكم خاوتنا. الباب ال troisième كذا ومثليه، toujours 4 طاجيرات. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. تلفت خيرك يلا. خوتي خواتاتي نزيدو نروحو les lits تاعها اللي خرج simple et bon. هنا درنا فيه le cadrement كاع bois hêtre، هنا خدمناه بال antitache. هاوليكم خاوتنا خدمة متقونه الله يبارك. وال petit dossier تاعها خدمناه simple et bon، يخرج assorti مع la garde-robe و les tables de nuit و coiffeuse. ال bouquet تاعها اللي فيه 1.60 على 1.90 متر. نزيدو نروحو les tables de nuit ديالها. table de nuit واش تشوف؟ قلت لك في la garde-robe ولا تشوف في les lits ولا تشوف في la coiffeuse، خدمة واحدة. la table de nuit تاعها درنا لها deux tiroirs finition خاوتنا، ما نحكي لكمش، toujours راهي تركيه. هاي لكم خاوتنا. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir اللي خرجت الله يبارك، وزيد ال finage. هاو لكم خاوتنا. نزيد نوري لكم la coiffeuse تاعها، هاي لكم خاوتنا la coiffeuse تاعها درنا لها فيها 3 tiroirs. Le cadrement هاو لكم كاع bois hêtre، toujours قاعة زجاجيه. هنايا toujours رايه تركيه، وضربوا معنا طلع خاوتنا داخل وتشوف la finition من برا تشوفها لداخل. ان شاء الله واش نقول لكم خرجت fort. خاوتي خواتاتي بعد ما صارت الطلبيات على ميكا، حنا جبنا لكم ميكا plus والسعر تاعها اللي درناه 16800 فيه النقل والتركيب على 48 ولاية، و toujours اثاث ثقة في خدمتكم. واش نقول لكم خاوتنا المشاهدين تاعنا، هذه حاجة يعرفوها ونزيدو نعرفوكم بها. Toujours le parc، le parc يبقى toujours promotion، فيه matelas، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ريش، au lieu تاني تشيب 5 ملايين، عند اثاث ثقة يبقى 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ميكا plus اللي صارت عليها طلبيات بزاف، وان شاء الله نكونوا خفاف عليكم ونكونوا عند حسن ظنكم. وان شاء الله دائما زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا من les j'aime، وانا راني في الخدمة. سلام.